في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض رز بالخلطة. يعني طبق أساسي كده على سفرة رمضان أو حتى من غير رمضان عادي جدا. يعني طبق غني ومش محتاج أي طبق تانية أو أي أصناف تانية حواليه، هو لوحده كده كفاية. هنعمله بتوابل مميزة وهتديله طعم حلو جدا، وكمان الرز هيطلع معانا مفلفل، وكل رزاية كده برزتها ومش معجن خالص ولا أي حاجة. خلونا نشوف بنتعمل ازاي. اول حاجه هنا انا معايا نص كيلو من الكبده. فصلت القلوب عنها، يعني عشان القلوب بس بتاخد سوا اكتر من الكبده. طبعا تقدروا تشتغلوا بكبد وقوانص عادي جدا، بس زي ما بقولكم كده القوانص او القلوب بتاخد سوا قبل، يعني بنزلها تستوي قبل الكبده عشان هي بتاخد سوا شويه اكتر. بالنسبه بقى التوابل معايا عندي مكعبين من مرقه اللي هي الفوريه، مرقه الدجاج الفوريه او مكعبات خضار. عندي قرفه، عندي 7 بهارات، زنجبيل باودر، ورق لورا، قرنفل، ملح وفلفل اسود، وعود قرفه. كمان عندي بصلايه صغيره مبشوره، وكمان معايا فص توم برضو هبشره، او لو عندكم مفروم جاهز. بس كده. هاجي بقى في حله على النار، احط شويه من الزيت وهنزل البصله. هفضل اقلب فيها كده، اشوحها شويه لحد ما لونها يصفر كده او يغمق شويه. بعد كده هنزل عليها القلوب. طبعا هي مغسوله يعني متصفيه كويس من ميتها وكل حاجه. هفضل اقلبها كده شويه برضو لحد ما تاخد لون كده وتبقى متحمره، يعني عايزه لونها يبقى مغمق كده. هنزل عليها رشه من فلفل اسود ورشه من الحبهان اللي هو الهيل المطحون. هقلبهم شويه وبعد كده هنزل عليهم بشويه ميه مغليه طبعا، يعني مش ماء فاتر خالص ولا اي حاجه، لا ميه مغليه. هنسيبهم يستووا شويه، يعني حوالي ربع ساعه او تلت ساعه كده، هتاخد حوالي تلت ساعه هنلاقيها خلاص يعني قربت تستوي. هروح منزله عليها الكبده. طبعا الكبده برضو متصفيه تماما من اي ميه، وبمجرد ما انزل الكبده طبعا انا ببقى معليه النار على اعلى حاجه، عشان مش عايزه الكبده تجيب ميه تماما. يعني النار لو واطية هتلاقوها طلعت مية كده كتير وعملت يعني ريحة مش حلوة وتبقى طعمها مش حلو. فلازم يكون فيه زيت كويس، وكمان النار تبقى عالية بحيث انها ما تجيبش مية تماما. هفضل اقلب فيها كده شوية لحد ما لونها يتغير، وهروح نازلة عليها بالتوابل وورق اللورة بقى وعود القرفة، يطلعوا الروائح الحلوة كده بتاعتهم. يعني ال7 بهارات كمان بتدي ريحة حلوة قوي في الوصفة دي بالذات، يعني مع الكبدة بحب انها يعني يتحط معاها ال7 بهارات. افضل اقلبهم كده شوية لحد ما اتأكد ان مفيش، اولا مفيش اي مية خالص او اي سوائل خالص نزلت منها. وبعد كده هبدأ اوطي عليها واغطي، يعني هتاخد لها حوالي 5 دقايق كده على نار هادية وانا مغطياها بقى. هاجي بقى في طاسة على النار، هحط معلقتين من السكر لحد ما يتكرملوا كده زي ما انتم شايفين. طبعا انتوا هتستغربوا هتقولوا لا ايه ده هيطلع مسكر. لا هو مش هيطلع مسكر خالص ولا حاجه، هو مجرد ان انا هيديني لون حلو، لون البني الحلو بتاع البسمتي ده اللي هو الرز بخلطه كده اللي بيدينا لون حلو. هنزلهم على الكبده وهقلبهم تقلبتين كده. طبعا الكبده خلاص انتوا عارفين ما بتاخدش وقت كتير في السوا، يعني على طول هتلاقوها استوت. هنا بقى عندي الرز بسمتي، عندي 3 كوبايات من الرز بسمتي عاملين نص كيلو. طبعا انا غسلتهم ونقعتهم لمدة ربع ساعة، ربع ساعة بس مش اكتر. هنا عندي برضو اضافة تانية هي البسلة، ده اختياري، يعني انا حبيت يعني ازود القيمة الغذائية فحطيت بتاع حوالي نص كوباية من البسلة. نزلت البسلة كده زي ما انتم شايفين، وحطيت المكعب المرق التاني اللي هو المكعب الفوري. اللي عنده شوربة جاهزة مفيش ممكن مشكلة، يعني ممكن يستخدمها بدل المكعبات الفورية. قلبت البسلة مع الرز وبعد كده نزلت عليهم بحوالي 5 كوبايات من المية المغلية، وبس كده قلبتهم تقلبتين بقى مع بعض كده. وحطيت الملح، طبعا الملح بقى حسب ذوقكم يعني. حطيت حوالي مثلا معلقية كده صغيرة من الملح، لان اوريدي انا حاطة مكعبات الماجي بتبقى حادقة او هي مالحة اصلا. نيجي بقى طبعا اهم حاجة اللي هي المكسرات بقى، يعني مفيش رز بخلطة من غير مكسرات، اي بقى مكسرات عندكم بتحطوها. وبنحط الزبيب بقى في الاخر، يعني بعد ما بنشوح شويه المكسرات عندكم سوداني لوز اي حاجه، نشوحهم شويه كده في معلقه زبده على النار، نار هاديه كده عشان ما يتحرقوش مننا او حاجه. وبعد كده ننزل عليهم الزبيب، نقلبهم تقلبتين. ممكن برضو لو حابين يعني في المرحله دي تدوها رشه قرفه مفيش مشكله.
للمكسرات يعني. وبس كده. شايفين بقى الرز عندنا بقى الجميل المفلفل اللي روايحه كده كلها، بصوا طالعه عليا كده حاجه كده اخر جمال. الرز مفلفل كده ونثري تماما، ومفيش اي حاجه ملزقه في بعض ولا اي حاجه. طبعا انا برضو وانا بسوي الكبده، بعد ما سويت الكبد والقوانص او اللي هي القلوب يعني، شلت شويه على جنب عشان ازوق بيهم الوش كده من فوق كده في الاخر، بيدوا شكل حلو برضو للطبق. وزينت بالمكسرات والزبيب. يعني طبقنا اهو جميل وشكله حلو يعني بصوا مش محتاج اي طبق تانية جنبيه، هو لوحده كده كفاية كفاية طعمه اصلا، وطعم البهارات بتاعته، يعني حاجة كده تتاكل لوحدها بجد، في منتهى الروعة وفي منتهى الجمال. يعني مفلفل جدا وحاجة كده بصوا خطيرة بجد. زي ما بقولكوا كده تقدروا تستعملوا عادي كبد وقوانص او اي حاجة تانية عايزين تحطوها، بس هو الرز بالخلطة بيتعمل بالطريقة دي، او ممكن يتعمل برضو بالكبدة العادي البقري او كده، مش شرط يعني تأيدوا بكبد الفراخ. بس كده، يا رب تكون الوصفة عجبتكم، واتمنى تجربوها وتقولي رأيكم. ويا ريت اللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك واعملوا لي لايك، واشوفكم على خير في فيديو جديد.